السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم شولوس سبور. نحكيو اليوم على مباراة الجزائر طوغو، ماتش لقاء العودة اللي فض 1-0 للجزائر، ضربة جزاء سجلها رامي بن سبعيني. اليوم هذه المباراة أسوأ مقابلة شفتها، يعني الله أسوأ، شوف أسوأ مقابلة للفريق الوطني شفتها من عندي 10 سنين ولا ملي. فريق ضعيف جدا جدا من كل النواحي، لا هجوم لا دفاع لا وسط. كلاونا اليوم طوغو، اليوم كلاونا. كون حبوا ربحونا، كون زادوا شوية يربحونا 3 ولا 4. فريق يعني ضعيف جدا، مستسلم المنتخب الوطني. يذكرني بموريتانيا، الماتش تاع موريتانيا يذكرني تاع في 2000، فريق 2000، هذوك الألفينات. مستوى ضعيف جدا يا بيتكوفيتش.